السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم لديهم ملفات مقدمة سواء بالولايات المتحدة الأمريكية أو خارج الولايات المتحدة، ونؤكد على التأشيرات المختلفة للدخول إلى أمريكا. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم سوف يطرح عن كيف ندبر شؤون إجراءات الموعد والمقابلة للذين هم معنيون بالتأشيرات المختلفة التي تشمل تأشيرات لغير الهجرة وتأشيرات للهجرة بالسفارات الأمريكية. وسبق أنني وضحت نقاط مهمة كتعريف عن التأشيرات لغير الهجرة والتأشيرات للهجرة. إذن عندما نؤكد على تدبير إجراءات شؤون الموعد والمقابلة، هنا نقصد ما قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية والإجراءات التي تعنى بيوم المقابلة. بالطبع هناك اختلاف في الملفات المقدمة على حصول على التأشيرات المختلفة، منها ملفات متعلقة بالتأشيرات التي تشمل فيز لغير الهجرة والتي تقدم خارج الولايات المتحدة، وهناك ملفات تعنى بالتأشيرات المتعلقة بفيزا هجرة. وهناك فارق بينهم. هذه الأنواع من التأشيرات نؤكد بأنه تأشيرة الهجرة تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية، أما بالنسبة للفيزا التي هي لغير الهجرة لا تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة بأمريكا. هذا هو الفارق بينهم. إذن يجب على كل من يريد الحصول على هذه الأنواع من التأشيرات المختلفة يجب أن يشتغل المعنيون بالتقديم عليها بنظام بدون خلط للأوراق. ثانيا، لازم معرفة ما هو مطلوب وغير مطلوب في التأشيرة التي نريد التقديم عليها. كذلك لازم التدقيق في كل ما هو مهم يعنى بالملف المقدم على التأشيرة باسمها. كذلك لازم قراءة جميع المتطلبات التي هي موضوعة قانونيا التي تدخل في صلب كل تأشيرة باسمها، والتأشيرة بالطبع التي تريدون التقديم عليها لازم أن تقوموا بقراءة كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالملف المقدم سواء بالولايات المتحدة الأمريكية على فيزا هجرة أو خارج الولايات المتحدة، وهنا نؤكد على فيز لغير الهجرة. كذلك لازم عدم الوقوع في شراك الكذب والأخطاء، وكذلك لازم الابتعاد على التزوير. كذلك لازم أن ننظر هل يحق لنا التقديم على هذا النوع من هذه التأشيرة. كذلك لازم النظر إلى الإجراءات بإيجابية. كذلك لازم معرفة القانون الموضوع على كل تأشيرة تقدم عليها، هل أنتم بالطبع مخول لكم للتقديم عليها بنعم أم لا. كذلك لازم تثبيت أساسيات الشروط التي تخول لكم الحصول على الفيزا. كذلك يجب معرفة كيفية التقديم على النوع من الفيز التي تريدون الحصول عليه. كذلك لازم التفريق على جميع الأنواع فيز المقدمة للدخول إلى الولايات المتحدة سواء تأشيرات للهجرة والتأشيرات لغير الهجرة، ونؤكد على المدة المنتظرة الموضوعة من طرف قانون الهجرة، وكذلك التي هي موضوعة من طرف قانون السفارة الأمريكية على الفيز لغير الهجرة. كذلك لازم الاستعداد للمقابلة بانضباط. لازم كذلك جمع جميع الوثائق المطلوبة منكم بدون نقص أو زيد. كذلك لازم أن ننظر إلى هذه التأشيرة التي نريد التقديم عليها، هل ممكن أننا نقدم عن طريق محامي أم لا. وهنا نؤكد في حالة عدم معرفة كيفية التقديم
على تأشيرة للدخول إلى الولايات المتحدة. ونؤكد هنا للذين هم مهاجرون بالولايات المتحدة الأمريكية ويريدون التقديم على ملفات تتعلق بلم الشمل مثلا داخل أمريكا، هؤلاء في حالة أنهم لا يعرفون كيفية التقديم للم الشمل العائلي ممكن أنهم يقوموا بتكليف محامي هذا بالطبع لكي يحصل الشخص المراد لم شمله إلى أمريكا على الفيزا بسلام. كذلك لازم احترام قانون الموعد والمقابلة بتاريخه بدون تأخير أو تعطيل. وهنا نؤكد على رسالة الموعد والمقابلة التي يتوصل بها الشخص المعني بالأمر، سواء مقدم على فيزا هجرة أو فيزا لغير الهجرة، أي أنه لازم أنه يحضر للمقابلة بتاريخها وبتوقيتها المحدد، لأنه في حالة أنه هذا الشخص بالطبع أخر يعني موعده، وبالطبع هذا الموعد هو محدد من طرف السفارة الأمريكية، فسوف يقع في المحظور، وبالطبع هذا لا ننصح به، ولازم تجنب هذه المشاكل. كذلك لازم وضع اللمسات الأخيرة والفاصلة لمقابلة ضابط الهجرة يوم المقابلة بالطبع بالسفارة للإجابة على الأسئلة المطروحة، ونؤكد لازم الإجابة بصدق بدون كذب. كذلك لازم أداء الواجبات المطلوبة كرسوم على كل ما هو يتعلق بالملفات المختلفة للفيز المذكورة، سواء فيز للهجرة أو فيز لغير الهجرة. لازم الابتعاد على كل ما هو يخلق مشكل السقوط في فخ الرفض والانتقال إلى إجراء إداري. كذلك لازم الاعتماد على كل ما هو مهم سواء قبل أو بعد المقابلة لكي تحصلوا على الفيزا، وهذا يدخل في صلب ما لكم وما عليكم وما هو المطلوب منكم لكي تكونوا على بينة من أمركم ولكي تحصلوا على الفيزا بنجاح بدون عرقلة بدون مشكل. للخلاصة، كل ما وضحناه لكم يدخل في صلب إجراءات الحصول على فيزا سواء للهجرة أو لغير الهجرة يوم الموعد والمقابلة. إذا أردتم الحصول عليها بنجاح فلازم أن تجتمع فيكم هذه النقاط المهمة كإجراءات استباقية قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية. وكذلك نؤكد لازم الاشتغال بضوابط على الإجراءات المطلوبة منكم بنظام يوم المقابلة داخل السفارة الأمريكية. وبالطبع اعلموا بأن ملفكم هو الذي سوف نجده واجهة لكم، وبالطبع ضابط الهجرة أو موظف الهجرة القنصل هو الذي سوف تجدون أنفسكم أمامه على أرض الواقع، ولازم أن تثقوا في أنفسكم. وكذلك لازم أن نجد جميع الشروط المكتملة متوفرة فيكم بدون نقص، ونتجنب الكذب، ونتجنب كما ذكرنا جميع يعني المشاكل والعراقيل التي ممكن أنها تسبب لكم مشكل في عدم الحصول على الفيزا. بالطبع هذه النقاط المهمة التي ذكرناها لكم كإجراءات هي يشتغل عليها من الطرف المعني بالملف الذي هو مقدم سابقا، أي قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية، سواء أنت أو أنت مقدمون على تأشيرة للهجرة أو لغير الهجرة. لازم عليكم جميعكم أن تحترموا القوانين الموضوعة في كل تأشيرة باسمها، ليس هناك من فارق. بالطبع هناك بعض يعني الإجراءات التي نجدها تختلف في مراحل التقديم إلى أن نصل إلى الموعد والمقابلة، ولكن النقاط المهمة التي لازم أن تدبروا فيها شؤون إجراءات الموعد والمقابلة سواء قبل أو يوم المقابلة هي أنكم تشتغلوا على الإجراءات بضوابط باحترام بدون أنكم تسقطوا في فخ عدم الحصول على الفيزا. بالطبع قانون التأشيرات هو مختلف في حالة أنه جميع هذه النقاط التي وضحناها لكم كإجراءات على
استقبالكم من طرف السفارات الأمريكية اشتغلتم عليها بضوابط، فإن شاء الله أموركم تمام، وممكن أنكم تحصلون على فيزا سواء للهجرة أو لغير الهجرة بالسلام وبنجاح بدون مشكل. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم في البرنامج واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.